جالسا في إحدى المقاهي وجاءني أحد الأطفال المشردين، لم أكن أعلم هل كان هناك كسر رأسه خجلا ناظرا إلى حذائي، وقال لي بسعر خبزة تقنع الأيتام، خل أصلح حذائك أهلي جوعانين، هاك فلوس. قلت له لا تتعب الحال، رد بكبرياء وقال لي شبعانين، وحق أم اللي ماتت نص حروب الجوع ما ناكل إذا مو احنا تعبانين. بيت الطين طاح وهسه صار تراب، أكل جلد المطر وانداس بالرجلين، أنا أملك قصر من الجروح كبير يكبر كل دقيقة بعكس بيت الطين. هم تتمنى عندك جذر مثل الناس، نصبغ أحذية وعشنا العمر حافين، حتى المو شريف يصلني باستحقار، كان هو شريف وإحنا مو زينين. إذا مر عيد خدي تبوسه بس الدموع، وأحس نفسي غريب بين المعايدين. أمر رمضان عندنا بس بدون فطور، وعندنا فطور دمعة مفطر الخدين. مدن الألعاب نصبغ من يجينا العيد، على الدولاب عين وعين على الرجلين. جهال الناس صعدوا فوق خد الغيم، وردت ويا اخوتي نصعد ما حصل بالدين. اقنعهم واقلهم احنا صرنا كبار، حتى كبار صعدوا ادرى غمض العين. كبيرة القصة كلش واحنا حيل صغار، بس ما جيتك اجدي وما ردت لي عين، بس ما قلت لك تدري شو وقت نرتاح، مني قدر الله وما نظل عدلين، مني قدر الله وما نظل عدلين، مني قدر الله وما نظل عدلين.